واش الدراري، واش اللهم السلام عليكم. نتمنى تكونوا كاع بخير وعلى خير، تكونوا ناشطين وفرحانين. اليوم الخوت جيت نهضر لكم على واحد الموضوع اللي هو مهم واللي بزاف ديال الناس سولوني عليه في les commentaires، حيت كنت déjà داير واحد الفيديو من قبل في la chaîne ديالي والناس حطت les commentaires كانت تسولني، كل واحد شي كيقول لي قال بلي خصك تحط لنا واحد الفيديو تشرح لنا يعني بعد ما كتجي l'autorisation de travail ديال ال patron بين كتكون في عين برجه، شنو هما المراحل اللي خصنا نتبعو. بعد المخلوع ما عرفش شنو غادي يدير كاول مره، شنو غادي يجمع، شنو المهم المسائل كاملين. المهم انا في هذا الفيديو قررت انني ندير لكم جميع المراحل اللي غادي تدوزو بها باش يعني تاخذوا الفيزا ديالكم ولا تاخذوا العقد ديال العمل ديالكم. المهم الخوت قبل ما نبدي الفيديو، الا كنتي انت ولا انت اول مرة تشوف الفيديو ما تنساش انك تضغط على abonner ولا دير شي j'aime وشي commentaire الى عجبك المحتوى ديال la chaîne ديالنا. قبل ما نبداو الفيديو الخوت نتمنى انكم تضغطوا على abonner. المهم بلا ما نطول عليكم خليكم معنا فاصل ونواصل. قلت لكم اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي هو مهم بزاف، كيفاش انك يعني فاش كتجيك l'autorisation de travail كيفاش كتصرف، وشنو هما الوراق اللي خصك تجمعهم وكيفاش المراحل اللي كدوز بهم. اول حاجة الخوت فاش كتجيك autorisation de travail ال patron ديالك كيشد لك واحد ال rendez-vous في عين برجه، وهو كيتواصل معاهم في ال mail وكيعطيو واحد ال rendez-vous اللي غادي يعطيك نتايا ولا نتيا باش انك تطلع لعين برجه اللي كاينه في كازابلانكا باش تحط لا déposer le dossier ديالك باش يعني يعطيك rendez-vous ديال TLS. المهم قبل ما نبدي لكم في les détails، اول حاجة فاش يعطيك ال patron ديالك ال rendez-vous، بحال مثلا قال لك عندك ال rendez-vous في مثلا نقولوا في le 3 5، اول حاجة قبل ما تطلع خصك تجمع الوراق ديالك. الوراق ديالك كيعطيك هو واحد la fiche فيها كاع les documents اللي خصك تجمع نتايا، كتلقى فيها كاع المهم كل patron وشنو كيطلبوا. غالبا كيطلبوا نفس الوثائق، ما كانش شي وثائق اللي يعني زايدين. المهم بعد ما غادي يعطيك هو le rendez-vous ديالك اللي يطلع به انت، اول حاجة خصك تجمع les documents اللي طالبين منك. فاش انك تجمع les documents ديالك كاملين، تخرج ديك الورقة اللي غادي يصيفط لك في واتساب ولا في ال mail، كتخرجها تامبريميها. après كتشوف les documents اللي طالبين منك، après كتحطها عندك هنايا فوق la table ولا كتشدها عندك وكتبع يعني بورقه بورقه شنو طالبين منك. يعني وقتاش ما بحال مثلا وقتاش ما جمعتي شي ورقة تكوشيها في ديك الورقة باللي انك درتيها باش ما تنساش شي حاجة. هذه اول حاجة، انك تجمع les documents ديالك كاملين وتفيريفيهم قبل ما تطلع لكازا ولا لعين برجه. المهم الناس اللي بعد، كنهضر على الناس اللي بعد، هما الناس ديال كازا والرباط والنواحي راهم قراب. كنهضر على الناس اللي بمدن بعيدة. اول حاجة بحال مثلا الا كان عندك le rendez-vous في le 5 3 في le 3 5 ولا le 5 5، اول حاجة خصك دير هي انك تطلع قبل le rendez-vous ديالك، يعني تطلع نهار ولا يومين قبل le rendez-vous ديالك. علاش غادي تطلع قبل le rendez-vous؟ اول حاجة حيت مع الطريق وانتم عارفين السفر والطريق البعيدة اي توصل عيان. اول حاجة خصك تطلع قبل باش انك تريزيرفي l'hôtel ديالك ولا يعني تطلع عند الا كان عندك des familles ولا شي حاجة بحال هكا، يعني تريزيرفي l'hôtel ديالك ولا تطلع عند شي la famille ديالك، تطلع قبل نهار. مثلا الا كان عندك le 5 3 خصك تطلع le 3 باش انك عاد يلا تصبح تما le 4 وتبات باش في le 5 ان شاء الله كتكون مقاد ال dossier ديالك كاملين، ناعس في خاطرك، كلشي هو هذاك، يعني ال plan مقاد. هذه اول حاجة خصك ديرها، تصايب الوراق ديالك، تفيريفي المسائل ديالك étape par étape، ورقة par ورقة باش ما تنساش شي ورقة، حيت لا نسيت شي ورقة غادي تعطيك rendez-vous، الا عطانيك rendez-vous راه ما كانش اللي غادي يعوضك داك ال rendez-vous. هذه من جهة. بعد ما هضرنا على الوراق اللي خصك تجمع، وبعد ما هضرنا على les étapes اللي خصك تفوت، بعد ما هضرنا على السكن وخصك تجي نهار قبل، دابا غادي ندوز لكم النهار ديال rendez-vous. كيف ما قلت لكم le 5 3 ولا 3 5 عندكم rendez-vous. هما كيحلوا مع 8:30 ديال الصباح. خصك نتايا تطلع يعني قبل 8:30. بحال مثلا الا كان عندك في 8:30 ديال الصباح، يعني 7 تخرج من الدار، 8 خصك تكون تما، حيت كيكون تما بزاف ديال الناس، بزاف ديال الاخر، وخصك نتا تشد ال tour باش، حيت هما فاش كتوصل تما وكيفتحو كيجي واحد ال sécurité هو اللي كيفتي عليك، هو اللي كيفتي السماوات واللي كيبقى يعيط السماوات فلان وفلاني فلان وفلاني، كتدخلوا par ordre واحد مورا واحد. يعني انت اول حاجة خصك تجي شوية قبل العين برجه، الا كنتي ما تعرفش تشد طاكسي يديك لعين برجه، l'office ديال عين برجه تقول له اديني l'office ديال عين برجه غادي يديك. فاش غادي تمشي، فاش غادي توصل تما، غادي 8:30 يحلو الباب، 8:30 غادي يحلو الباب. شنو اخر؟ après غادي يخرج واحد ال sécurité غادي يبقى يعيط بالسماوات par ordre، يعني فلان وفلاني وفلان وفلاني. انت فاش غادي تسمع سميتك غادي تعطي carte nationale ديالك، غادي تدخل. فاش تدخل l'office غادي يعني داكشي كيكون عندك ال dossier في اليد، كتدخل كيستقبلوكم الناس ديال l'office، كتدخل ك déposer le dossier ديالك في الاخر، كي vérifier معاك المسائل ديالك، الوراق ديالك كلشي هو هذاك. و après كيعطيوك واحد ال rendez-vous اللي هي l'étape 2. هضرتكم على l'étape الاولى، دابا مشيت لكم l'étape الثانيه. فاش كتحط le dossier ديالك عندهم كي vérifier معاك المسائل، كيعطيوك واحد الورقة تسني فيها وتحط ال numéro de téléphone ديالك عندهم، كيعطيوك واحد ال rendez-vous اللي فيه rendez-vous ديال TLS، كيرجعوا لك ال dossier ديالك. après كيقول لك النهار، يعني قبل ما كيصيفطك ال TLS ولا rendez-vous ديال TLS، كتخرج كتخلص في Wafacash، كتخلص كدا 320 درهم بحال هكا ولا 300، المهم بحال هكا 320 درهم، مبقيتش عاقل بالضبط، المهم غير هكا 300 320 درهم. من بعد ليها فاش كتخلص في Wafacash كتلقى ال rendez-vous ديالك ديال TLS. فاش كيكون عندك ال rendez-vous في TLS كتمشي حتى كيوصل ال rendez-vous ديال TLS ديالك. après كتمشي ل TLS ديالك عاوتاني، كتدخل ك déposer le dossier ديالك اللي رجعو لك l'office، كتديه تما عندهم. فاش كتديه عندهم كتدخل كتبصم عاوتاني، كتخلص واحد 200 وكدا في TLS كتخلصها. après صافي، après كيقولك سير طالع ليك. المهم بين غادي تسالي كاع هاد les étapes هادو، غادي تبصم وغادي تخلص في TLS، غادي تمشي وهما غادي يعيطوا لك. يعني فاش يعني الا كنت مقبول، فاش غادي دوز من سيمانه لجوج سيمانات، المهم ب10 ايام الفوق غادي يصونيو لك. الا كنت مقبول غادي يصونيو يقولك بلي يعني راك مقبول وكذا، راه الفيزا خرجت لك، ها فين غتمشي، ها فين غتمشي. تمشي l'office غتلقى ال passeport ديالك تما. فاش غادي تمشي تلقى ال passeport ديالك تما، فاش تمشي تلقى ال passeport ديالك تما غادي تفوت la visite. كيف ما كنا نعرفو راه هادي شحال قبل يعني هاد القانون الجديد كنا كنفوتو la visite هي الاولى، après عاد كنفوتو les étapes التوالا. دابا لا، تبدلت الدعوة وتشونجات. دابا كتفوت المسائل كاملين تقبل ويعطوك الفيزا ديالك، عاد كتمشي تفوت la visite médicale. la visite médicale شنو فيها؟ فيها كيعبروا لك الوزن، tension، النظر، الشوف، و شنو اخر، وكدير واحد راديو ديال السطر، يعني الراديو كيدير لك واحد الراديو وصافي. وهادشي اللي كاين. كيسولك هكا بحال واش انت مريض بشي حاجه، واش كدا، واش صافي، هادشي اللي كاين وصافي. هادو هما les étapes كاملين اللي عاودتهم لك، عاودتكم باختصار هاد les étapes اللي تقريبا كدوز بهم بعد ما كتشد الاخر ديالك وصافي. المهم الدراري بزاف سولوني على حوايج اخرين، انا اضطريت انني ندير لكم هاد la vidéo هذا باش انني يعني نشرح لكم هاد les étapes، حيت بزاف ديال الدراري سولوني على les étapes اللي كدوز بهم après كتخرج من بعد ما كتخرج لك l'autorisation de travail. وهادشي اللي كاين. نتمنى انه الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش شي j'aime ولا شي commentaire، شي abonné، باش المرة الجاية عندكم des vidéos اللي غادي تستافدوا منهم بزاف. و peace ليكم.